يا خالة. اوه يا عباس، قول مرحبا يا عباس، سلام على المعرفة يا عباس، قاطع هيك ويلا بسيطة. مرحبا. مرحبتين. هلا عباس، عفوا ما عرفتك مين؟ ما عرفتني؟ طلع في ابني، عامل حالك ما بتعرفني كمان؟ والله ما عرفتك مين؟ لك نعيم، نعيم له. نعيم حلاوة؟ ها؟ ليش قصتك ليه ملفلف حالك ها؟ بردان. ليه؟ عامل حادث مكسر حالي يا زلمة، قلت لي ليه ملفلف؟ يا لطيف، حادث شو هذا؟ اخ حادث ما حد لي، ما حد لي خيي. ما حد لي؟ ما حد لي، هدول بزفتوا على الطريق، طلعت علي ما حد لي، كان عم يحكي مش منتبه، انا تفركشت قدامه، عم يحكي على السلولار ضلوا معسني. مرقت عليك المحد ليه؟ ايه كنت اضخم من هيك، هلا رجعت مش الحال. العمى مكسر تكسير كلك من فوق لتحت. شو ما بدك قول مكسر، ما باقي منك شيء. ما باقي مني شيء الا شغله وحده بس، الحمد لله الحمد لله كتر خير الله يهدي بس. شو زمط هذا الاصبع، انكتب له عمر جديد يا عباس، هذا الاصبع هذا الوحيد زمط، باقي ما تبقى شو ما بدك كله مكسر. لك حاجة كلك مكسر، هالاصبع شو بده يفيدك اصلا؟ ليش هذا الاصبع؟ لك يا عباس بضل يفيد بشيء، بتضوي لك شيء ضوء، بتحكي لك على التليفون، بتعمل لك واتساب باي شغله هيك، بضلك تعوزه، كتر خير الله زمط. هلا يلا وين رايح هلا؟ طيب بدي اروح على المستشفى تغيرهم وهيك. لك كيف رايح كيف؟ كنت عم باخذ تاكسي، تعال خدني وصلني بشرفك. إيه لانه تاكسي هلا بدي ساعة تفسر له. قد ايه بدك وقت؟ شي ساعة زمان مش اكثر. قد ايه؟ ساعة، ساعة بشيلوا اليوم بغيروا لي. يخرب بيتك بدك 3 ايام فك ولفلفة، ساعة. خي وصلني وفل. خلص مشي روح، انا باخذك لحتى تروح بالتاكسي. على المحدلة قال. على الاقل من مهلك. وين السيارة؟ لك يا حيي شو بطلت تشوف كمان؟ بعلمي تكسرت شو عميت؟ عمهلك حلاوة قول، عمهلك شوي. يلا مش نتفي نتفي خلص هلا. مرحبا عبس. اهلا اهلا عادل. ايه اهلين. شو كيفك؟ منيح. مين الاخ؟ ما عرفته؟ لا والله اذا بحذرك عليه سنة ما بتعرفه. مين؟ نعيم حلاوة. عمو نعيم؟ ايه عمو كيفك؟ شو بك؟ شو مكسر، شو بيني؟ شو شايفني؟ سلامتك. الله يسلمك. انا اخده على المستشفى. لشو بدك تاخده عمو نعيم؟ انا باخده على المستشفى. انت ما بتاخده انت؟ ايه ما عندي شيء. خلص هو بياخذني يا خيي، هو بياخذني. انا والله هو بياخذني، عم تعمل براسك. خلص روح، خلص روح انا باخده. طيب خلص روح انت. شو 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 لك سكرت له. فرجيني فرجيني يخرب بيتك شو عملت؟ sorry sorry sorry. شو صار؟ كسره. شو صار؟ sorry سكرت ما انتبهت. sorry عمو نعيم. عم الدبب يعني انا بيبعث لي باخر لحظة، ليه كسر لي اصبعي الوحيد هذا الحيلي والفتيله. خدني طيب نلفوا معهم، يلا روح خد. لك شو بدي اخذك؟ لاخذك انت كمان. خلص انا باخذك عمو نعيم. ما تاخذني عم الدبب، خلص حل عني انت. خي روح عنا انت بقى. العمى من اخر سلامتك عمو. اطلع اطلع عجل قبل ما يرجع يجي، اطلع.